سلام البنات، كي دايرين؟ لاباس؟ ان شاء الله انكم تكونوا بصحه جيده وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو. اليوم ان شاء الله غادي نحضر معكم واحد الكيك بنكهه الحامض ان شاء الله لعيد الفطر. طريقه سهله بزاف وايضا مقادير بسيطه وكيجي رائع ولذيذ بزاف وايضا هشيش. فبسم الله على بركه الله نبداو بالمقادير وطريقه التحضير. فهنا بسم المقادير، فعندي هنايا 4 الحبات ديال البيض بحراره ديال الغرفه، كاس ديال السكر ونصف، كاس ونصف ديال السكر سنيده. ضروري انكم ديروا كاس ونصف، يعني ما تنقصوش كميه ديال السكر. كاس الى ربع ديال الزيت، العبار دائما بكاس ديال العنبه، علبه ديال الياغورت بنكهه الفاني اولا ممكن تستعملوا ديال الحامض يكون احسن. هنايا عندي كاس ديال العصير ديال الحامض، عندي 3 ديال الساشي ديال الخميره ديال الحلويات، كيس من السكر بنكهه زهره البرتقال، وعندي ايضا هنايا الدقيق، عندي زلافه ودائما طبعا كنضيفوه تدريجيا. عندي هنايا قشور 2 حبات ديال الحامض الا كانوا بحجم صغير، الا كان عندنا الحامض ديالنا بحجم كبير غادي نديرو فقط حبه واحده غادي نحكوها. هنايا جبت اناء غادي نوضع فيه البيض. هنايا الا كان عندكم البيض صغير فغادي ديروا 5 ديال الحبات ديال البيض، وطبعا البيض دائما يكون بحراره ديال الغرفه. غادي نضيف عليه السكر. هنا بالنسبه للسكر فاستعملنا كاس ونصف حيت مستعملين بزاف ديال الحامض، فغادي يجينا هكا يعني مجهد المذاق ديالو، فضروري انكم ديروا كاس ونصف ديال السكر. غادي نضيف ايضا كيس من السكر بنكهه زهره البرتقال، وايضا قشور ديال الحامض. غادي نبدا هنايا نخدم البيض والسكر بطراب كهربائي جيدا حتى يذوب لي السكر. وطبعا البنات ما تبخلوش عليا بالتشجيع ديالكم، وايضا تبارطاجيو الفيديو مع الاحباب والاصدقاء ديالكم في الجروبات وايضا في مواقع التواصل الاجتماعي باش تشجعوني اكيد الا عجبكم المحتوى ديال القناه، وتخليو لي لايك وايضا تعاليقكم الزوينه، اكيد فضلا منكم وليس امرا. هنايا كنستمر كنخدم في الخليط ديال الكيك ديالي، وغادي نبقى كنضيف الزيت تدريجيا، كاس ديال الزيت، ومن بعد غادي نضيف علبه ديال الياغورت بنكهه الفاني. طبعا الا كان عندنا ديال الحامض يكون احسن. وهنايا غادي نضيف علبه ديال الياغورت وغادي نستمر في الخليط ديالي، وغادي نضيف ايضا كاس ديال العصير ديال الحامض. وهنا من بعد ما خلطت الخليط ديالي غادي نبقى نضيف الدقيق دائما نضيفوه تدريجيا، ما تضيفوش خطره واحده. وغادي نضيف ايضا 3 اكياس ديال الخميره ديال الحلويات فئه 7 غرام. هنا ضفت 2 ومن بعد ضفت الثالث، وغادي نبقى كنخلط بالطراب الكهربائي. هنا الكيك ديالي مازال خاصو دقيق، غادي نضيف مازال كميه اخرى وغادي نستمر في الخلط. وهنا البنات بعد ما كملت تحضير ديال الكيك ديالي، هنا غادي نجيب الصينيه اللي غادي نطيب فيها الخليط ديال الكيك. طبعا تكون مدهونه بالزبده وايضا نرشوها بالدقيق. هنا الا كان المول ديالنا اولا الصينيه ديالنا كتلصق، فاش كندهنوها بالزبده كنرشوها بالدقيق، كنوضعوها في المجمد غير ما بين ما نحضروا الكيك ديالنا مباشره، كنوضعوا فيها الخليط ديال الكيك ما كيتلصقش نهائيا الكيك ديالنا. هاد الطريقه ناجحه بالنسبه الا كان عندكم القالب كيتلصق. هنايا صبيت خليط الكيك ديالي في الصينيه ديال الفرن وغادي ندخلها مباشره طيب. طبعا الفران يكون مسخن من قبل. وهنايا ايضا غادي نحضروا واحد الكريمه اللي غادي نزينوا بها الكيك ديالنا. هنا غادي نحتاج كاس ديال العصير ديال الحامض، غادي نحتاج 2 ملاعق كبيره ديال النشا او المايزينا، وغادي نحتاج ايضا 3 معالق كبيره ديال السكر سنيده. غادي نوضع كل شيء في كاسرون وغادي نحركهم والمكونات ديالي كلها بارده جيدا، وغادي نوضعها فوق النار طبعا مع التحريك المستمر. كيف ما كنحضروا الكريمات ديالنا عادي كنستمروا في الخلط حتى كيختار لينا الخليط ديالنا. وهنا البنات الكريمه ديالي مع المعقد وصبحات جاهزه. طبعا ما كنوقفوش التحريك، دائما كنبقاو كنحركو مباشره. غادي ناخذ الكريمه ديالنا وغادي نوضعوها على وجه ديال الكيك. هنا الكيك ديالي خليتها حتى بردات عاد بديت كنزين فيها.
كنبقاو عفوا كنوزعوا الكريمه ديالنا جيدا على الوجه ديال الكيك كيف ما موضح في الفيديو. وطبعا التزيين كيبقى اختياري. بالنسبه للتزيين فغادي نزين بشويه ديال الكوك اولا جوز الهند. وطبعا التزيين كيبقى اختياري، ممكن تستعملوا اللوز افيلي ولا تخليوها غير هكاك على حسب الرغبه ديالكم اولا كاوكاو مهرمش. وايضا غنزينها بقطع ديال الحامض كتجي كيك رائع لذيذ وخفيف. وايضا نكهه الحامض شي حاجه اللي مختلفه. نتمنى ان الفيديو ديال اليوم ينال الاعجاب ديالكم البنات، وتشتركوا في القناه ديالي وتبارطاجيو الفيديو مع الاحباب والاصدقاء ديالكم، مواقع التواصل الاجتماعي وايضا في الجروبات وايضا مع الاحباب والاصدقاء ديالكم. والى فيديو قادم ان شاء الله مع وصفات جديده، والسلام عليكم.